السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام الميمونة المباركة، أفيدكم بأن الشيخ الدكتور مالا علي دامت بركاتهم العالية رجع من ألمانيا إلى تركيا اسطنبول، وأنه عالج في ألمانيا كثير من المواطنين من الذكور والأناث المحترمين والمحترمات، وبفضل الله تعالى ومنه دخل كثير منهم في الإسلام. والآن يكون هو في تركيا، وهناك مستشفى كبير يعالج كثير من الناس هناك، ويأتون من البلاد شتى، فالذي له حاجة لبعض الأمراض البدنية الخاصة وكذا الأمراض الجدية وغيرها الباطنية فعليه أن يراجع إلى تركيا. وأسفا بعض الناس يقولون من أنفسهم أشياء، وفي الحقيقة أنهم مصداق لقول الله عز وجل، حيث قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وبعض السفهاء منهم يقولون أنه دجال، أنه كذاب، شيطان، فاسق، وأنه يهودي، حتى بعض الناس يقولون. فأولا نقول أستغفر الله لي ولهم، وأن يهدي الله لهم صراطا مستقيما. وثانيا أقول إن الله تعالى سبحانه يقول: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. وفي الآية التالية يقول: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. فبعضهم يقولون أنه لا يفهم بشيء، ولكنه إن لا يفهم بشيء ويقول للناس الأكاذيب. فأقول فيهم أنما يكون مصابا ومريضا يفهم أنه كيف وكيف. ما شاء الله للدكتور عقيدة صحيحة وفق السلف الصالح، وله أعمال صالحة، وأني مكثت عنده أياما عديدة، فالحمد لله إن لم أكن هناك فلعلي كنت أقول هكذا أيضا، ولعلي أكون من هؤلاء الناس الذين ليس لهم طريق إلى الصدق. الشيخ له عقيدة صحيحة، له أعمال صالحة، وأنه ليس باللعان ولا بالطعان ولا الفاحش والبذيء، ولا يظن بالناس الظنون. وكثيرا ما رأيت فيه، ولعلكم أيضا رأيتموه في الفيديوهات كثيرة، أن فيه التواضع والجود، وهو بريء من الكبر، بريء من الكبر، بعيد من الكبر، ولعله لا يفهم أي شيء الكبر، ولعله لا يعرف الكبر. ولا أزكي على الله أحدا، والله أعلم بالقلوب.
لكني أتأسف بهؤلاء الناس الذين يقولون ما لا يفهمون، ويفهمون ليس بصدق. فعليكم إن لم تشاهدوا شيئا أن لا تتكلموا فيه، وإن تشاهدوا في شخص شيئا فعليك أن تنبهه. جزاكم الله خيرا، أحسن الجزاء، والسلام مني ومن أصدقائي على كل من مع الشيخ ومع أصدقائه، ومن يكون مصابا بمرض وعالج من الشيخ يكون صحيحا أو بطريق الصحة. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتور أبو سعد منزل خان المرداني من جامعة بشاور.